عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية الإخوان جميعا. فيما يخص الناس اللي كتقول لك الحوليات مقيوم فابور واش كيعلفوه l'acajou ولا كيعلفوه الكركاع واللوز كله شنو تيقول، وها الحولي اش كياكل. عندنا النخاله ديال زكريا، قلنا خويا شنو كاين هنايا؟ كاينه دابا في هاد العرمه اللي كتشوف كاينه النخاله لتحت. تابعها اش كيقول له ال tourteau. تابعها الكوك صوجا. الكوك ديال الصوجا، تابعها الشعير. تابعها الفول مشرد. باقي قدامنا هنا ها هو يا الحمص. ها هو كتشوفوا هنا كاين حتى الحمص. باقي قدامنا الصوجا ها هي هنا، باقي قدامنا الذرة ها هي هنا، ها الحمص ها هو صحيح وهو مشرد عندنا هنايا. كاين فرينه نسبه ديال 50%، دابا كنديروا 50% 50%. كاينه فرينه، كاينه فرينه، فرينه واعرة الماكلة هذه كاع ماشي الحولي كتاكلها وكنديروها حنايا الحولي ياكل الحولي يا سيدي. هاد التخليطه دابا اللي كتشوفوها سيدنا عندنا فيها 9 ديال المواد اللي كاينه. اساسية. 9 المواد. كتخلط هذه عاد زيد الفصه وال fourrage راهم محطوطين كيتكلوا. تبن هذوك ما كنديروهمش بيب. راه الفصه راه ال fourrage فيهم اللي بارات الفصه وبارات ال fourrage ياك سيدي. هذا المعلم زكريا، هذا بولحيه زكريا. فين صاحبي شنو المعلم؟ ماشي معلم، المعلم سعيد تحية ليه. وكاين السي رضا بولحيه. نقول لك واش هاد الحولي كتوكلوا شنو كتوكلوا وكتحسبوا علينا غادي يجي يسير معنا غير واحد الشهر. اييه ويدي ديك الساعة ويشوف. ونتحدى شي فلاح يدير التخليطه هذه. هنا واحد الكلمة الاخوان في المغرب وخارج المغرب، انما الانتقاد ما كنقبلوه من عند اي واحد، ولكن الاشكال اللي واقع وهو الناس كتسمع غير الدعايات. واحد تيجي كيقول لك مثلا الخروف كياكل غير الزبالة وكيبيعوه الناس بالثمن. كاينه سي رضا. حوته وحده كما كيقول المثل المغربي، حوته وحده كتخمس الشواري. نعم سي رضا. راه ماشي الناس كلها كتوكل الزبل، الناس راه مسيره فلوسها وكاين مواد طبيعية والحمد لله عندنا يعني بياطيره وكاينه l'ONSSA اللي كتسهر على حماية المواطن وحماية المستهلك. يعني راه ماشي يعني غادي نقولوا حنا راه صافي هي واحد وكل الزبل، راه المغرب كله كيوكل الزبل، راه ما يمكنش. تحياتي رضا. سي زكريا شي كلمة؟ باش نضيف على اللي قال الاخ ان هادشي اللي كيقول راه كله تنسمعوه وكنعيشوه. السيبه راه كطيح بواحد الصائر اللي هو كبير، واحد انتاج الحمد لله راه متبعة l'ONSSA بكل الطرق ديالها، من اش كيقولوا من ادوية، من الترقيم اللي كدير باش تكون واحد الجودة ويكون واحد القاطع سليم. اللهم لك الحمد. اللي بغى يصفي نيتو راه كيدي مالو حلال، واللي بغى يدي الحرام راه عنده طرق باش ياخذو. الحمد لله حنا غير بغينا نبينو، حطينا هذا الفيديو هذا باش نقولوا للناس بان راه ماشي اي واحد راه تيدير الخواض، كاين اللي كيدير الخواض وكاين اللي كيصفي. سي بنادم يعرف عند من غادي يختار وعند من غادي يشري. حنا ما حاطينش واش غنديروا الشهرة راسنا ونحط لكم التليفون، حنا ما نحط لكم لا تليفون لا شهره لا حولي، تنحط لكم غير الكتيبة شنو كتاكل باش تعرفوا بان راه باقي عندنا في البلاد الناس اللي باغية تخدم على راسها وباغيه تعطي جوده وباغيه تعطي قيمة للبلاد. هادشي اللي بغينا نقول لكم. السلام عليكم. واحد الكلمة اخيرة الله يجازيكم بخير، تنتمنى ان شاء الله من الناس ديال يعني المسؤولين في البلاد يحاولوا يعاونوا الفلاح الصغير. راه الا تعاون الفلاح الصغير راه الخروف باذن الله غادي يطيح، راه غادي ينقص. بلاصة ما يعطيو الدعم للناس باش يدخلوا من اوروبا، راه كون عطاو للفلاح الصغير، راه كان الفلاح الصغير كاع اللي كتلقى كيعيد لواحد 30 اسره 20 اسره، هذا اللي ما عندوش. دابا ولا يعني الفلاح الصغير يعني ناقص، خصو شوية ديال الدعم، تعاون الدولة باش ان شاء الله يستمر هذا ويكون الثمن يعني مناسب. الله يحسن العوان، الغلا كاين، ولكن راه الغلا حتى في المواد ان شاء الله. الا كان المواد شوية طايحة راه ان شاء الله حتى القطيع راه غادي يكون تنافس بين الفلاحة. اي فعلا غادي يكون ان شاء الله فعلا يكون شوية الرخاء ان شاء الله. فعلا دوك 3 سنين الاخرى ديال الجفاف، الجفاف راه هلكت التسويق قاصحة. لو كانت الحكومة واتخذت واحد البديره ودعمت الفلاح، خاصة الفلاح الصغير وفي العالم القروي، كان الامور كتكون مزيانه. مش الفلاح اللي هو فلاح بمعنى الكلمة، ماشي المستثمر، الفلاح ديك الساعة كون خداو بيديه ودعموه في المواد الاساسية اللي كيحتاج، فراه ما غنلقاوش هذا الشيء هذا، ما غيكونش نوصلوا لهذا الخصاص هذا. اي وما غنوصلوش حتى للاستيراد كاع، غنستغناو على الاستيراد كاع في خطره، غادي نستغناو عليه. سير عزيز مع رضا، غادي نستغناو على الاستيراد كاع بصفة عامة، وغادي نتهلاو في الفلاح ديالنا. هاد 500 درهم دابا اللي كتعطي الدولة للمستثمر، كان كون عطاتها للفلاح الصغير بشحال هادي كون راه وجد لها القطيع، كون ما تخلاش على النعجه والخروفه، كون راه ما تخلاش عليها واحتفظ عليها وخلاها عنده غيلقى باش يوكلها وما يسير عليها، فراه ما غنوصلوش لهاد الشيء هذا كاع. ونتمنى من الله التوفيق للجميع، والله. حسن عوان الدراويش والله يدير له الخير. كوب اخويا السوجه وكوب اخويا باش يشوفوا الفارينه. الاخوان اللي غيشاهدونا راه والاخ زكريا راه الضيعة ديالو كتواجد في مكناس في وسط المدينة تقريبا، في النواحي ديال المدينة. الا بغى شي اخ شي استشاره فهو راه هذا الفيديو هذا ما ديروش لاس انه اشهار تسويق السلعة ديالو، ولكن شي اخ من الاخوان بغى معاه شي استشاره ولا شي حاجة فيتواصل معاه، راه غنخلي النمرة ديالو في التليفون ان شاء الله. مرحبا. هذه فرينه ممتازة يا اخي، ديال الماكلة هذه راه والله الا ديال الماكلة بالله. ها سيدي ومسيره كاع. مسيره هذه ديال مثل ما غسل ديال شحال وصلت الثمن ديال هذه؟ هذه 65 65 ريال. والله سيدي لا فرينه انا impeccable. هو براسو قال لك ديال الماكلة، ديال الماكلة هذه راه معتبره صح ما شاء الله. والله سيدي لا معتبره بالله. قال لك ماشي العد. نعم. سبعة المواد ياك؟ تسعة المواد ما شاء الله. خلطه فيها 600 كيلو، هذه دابا خلطه فيها 600 كيلو، فيها 9 المواد. كاين المواد اللي مشينا بها 50% 50%، وكاين المواد اللي مشينا بها 100%، واحد 3 المواد مشينا ب 100% فيها، اما المواد الاخرى مشينا ب 50%. عطيني القصاريره. الفصه كنا موالفين كندخلوها pipe، ساعة دابا عندنا الفصه voilà. ال pipe قليله في السوق، قليله في السوق، حتى ال pipe قليله في السوق. ما دخلتش. كنا الخليطه الاولى خدمنا واحد 500 كيلو درنا فيها الفصه pipe، ما دابا ما لقيناهاش، دخلنا طرينا ندخلوها balle. ها الصوجه. لا هذه الصوجه، الصوجه 50 بزاف، راه 50%، ولكن حنا كنديرو 50%. 5000 ريال الخنشه 50 كيلو. هذه راه اش كيقولوا 160 ريال الكيلو هذه باش كنديروها. وهاد الصوجه هذه هي اللي كتعصر منها الزيت وكيبقى الكوك ديالها، تيبقى ديك القشرة ديالها. هذا ماشي الكوك، هذه الداخل ديالها هما الكوك، حنا كبيناه قبيلة. كون النخاله ديالها دوزناه، النخاله ديالها هي الاولى، دوزنا النخاله ديالها هي الاولى. هذه راه فيها 48% ديال البروتين. يلا تكل على الله، بدات قلبي الحمد. ندخل هنا. قلت باش تعرفها شنو دير في راسك. التحضيرات. ما كتستعملش الباله؟ لا، إن كاين مواد اللي هي حساسة خاصها تقلب باليد باش كدوز. هذه كنقلبوا 3 القلبات. إن كاين الضيعات الكبار كيخدموا بالميناطو ديال التخلاط كيخلطوا به. حنايا الباله كدير الضربة، الا جينا نغربلو غتبدا كطير لنا ديك الغبرة، الحين ديالها غيبدا يطير لنا، نخدموا يدينا. بركة.